الفنان جلال شموط في تصريح هائل ورهيب وناري له: كيف ما فتلت راسك بالشام بتلاقي قدامك أدالبي. ما بقى في شوام بالبلد، ما طل في شوام. أشو لك حبيب؟ أشو يا روحي؟ ما أنا عاجبينك الأدالبي؟ الأدالبي ليكونوا جايين من كوكب المريخ، ليكونوا جايين من كوكب عطارد. لك خاي، لك ليكون الأدالبي هن كل عمرهم عايشين بغير كوكب ومحسوبين على غير كوكب وفجأة طلعوا بوجهك. ليكون هن ما سوريين، نسيتوا انه الأدالبي سوريين؟ بتلعق لك شغلة، انت بتعرف انه انت رب العالمين من عنده مكره العالم فيك بأفعالك الشنيعة وأقوالك المقرفة وأدوارك المقززة، ولا ما بتعرف أستاذ شموط؟ بتعرف هذا الكلام ولا لا؟ أنت بتعرف إنه العالم كيف ما ذكرتك بتبزق عليك من قبل نصر الثورة السورية؟ بس صح، نسيت على سيرة الثورة السورية، اللي بده يتعلم وقاعد بحضن الإيراني والروسي 14 سنة طبيعي ما رح يعجبه الإدلبي. لك لما الإيراني والروسي بدق الباب وبيدخل على البيت بيختلف الوضع. لك خاي، لك بيختلف. ايه اشو هدول الأدالبي ما بيتعاشروا. انتو ابن دير الزور عم بتفكروه شيشاني وافغاني وايغوري على قولتكن. ابن دير الزور ما عم تعرفوا انه هذا ابن بلدكن. بقى لحتى تعترفوا على الأدالبي؟ منيح اللي عم تعترفوا عليهم انه أدالبي. الله يلعنك ويلعن كل مين بشد على ايدك.